واحد المتابع ديالي في قناتنا في يوتيوب قال لي حط لنا شي تطبيق يكون كيخرج الفروض والامتحانات، وانا جبت لكم اليوم تطبيق كيخرج لك الفروض المنزلية والتمارين وما الى ذلك. بمعنى اخر او بطريقة اخرى، لا تستخدم هذا التطبيق الا عندما تنتهي من انجاز تمارينك وفروضك المنزلية، انذاك فقط استخدم هذا التطبيق من اجل تصحيح التمارين. للاشارة، هذا التطبيق الذي ساشرحه لكم فهو تطبيق معروف على المستوى العالمي وفي المغرب، لكن اغلب الناس لا يعرفون الاشتغال به. زائد غادي نوريكم الطريقة باش يخرج لكم داكشي صحيح، لان بعض المرات كيخرج لكم داكشي ما كنقراوش حنا في المغرب. المهم، l'application ديالنا غتمشيو لل Play Store الاصدقاء وغتكتبوا Lens. انا مأكد ان بزاف اللي غنقول هذه الكلمة غيعرفوني علاش هادر، ولكن ما كانوش كيعرفوا يخدموا بهذا التطبيق. كما كتشوفوا، تطبيق Lens هو راه Google Lens، راه تابع Lens، راه جوجل دايراه باش يخرج حتى التمارين. شوفوا، غندخلوا l'application. اللي كيدخل كيطلع لك السكرينات ديالك وكيطلع لك حتى l'appareil photo، يعني الا بغيتي تصور التمرين فتصور. donc انا ما عندي هنا ما نصور، donc او انك تقدر تكون déjà يكون التمرين عندك مخزون وكتخرجيه. بحال دابا مثلا كما كتشوفوا، هذا هو الفرض ديال الرياضيات. شوف هنا شنو كتكتب، هنا كتكتب ليه homework بحال هكا كما كتشوفوا، يعني واجب منزلي. صافي، كتكتب هذه العبارة homework وكتزيد حداها Arabic، يعني خرجيه ليا باللغة العربيه. هادشي الا بغيتي الفرض يخرج بالعربيه، بغيتي يخرج بالفرنسي راه كيخرج بالفرنسي. صافي، وكدير بحث sur place. رد البال هنا الفوق شنو كيدير، غيخرج لك البحث كامل او الحل ديال هذا الفرض. مرة اخرى، استخدموا هذا التطبيق في انجاز في الحل والتاكد من التمارين فقط، لا تستخدموه في شيء غير قانوني. المهم، كما كتشوف انت، التمرين الاول حل المعادلات، حل المعادلة 2 x زائد جذر 2 تساوي 0. اذا الخطوة الاولى عزل المتغير. ها انت كما كتشوف، ها انت جوج. حل المعادلة الثانيه. شوف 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 معايا، شوف معايا انت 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 انت, انت. شوف اخويا، ها انت اش بان لك في هادشي؟ اش بان لك؟ ثلاثة، بين ان نقطة C منتصف القطعة DM. الخطوة الاولى استخدام خصائص. المهم، من السؤال، المهم ما يمكنش يا صاحبي، راه ما يمكنش. شوف شوف، ما يمكنش على l'application. ها هو التطبيق الخوت، سميتو Lens، راه معروف، ولكن الناس كانوا كيقلبوا به غير على التصاور، ما كانوش كيعرفوا انه يقدر يحل لك التمارين احسن من ChatGPT وحسن من اي ذكاء اصطناعي كتعرفيه. وما تنساش دير معاك متابعه على القناة اخويا. يلا يلا، دير متابعه على القناة وهبط كتب commentaire، كتب فيه راني استفدت.